بسم الله، هاي العصاره تاع اليوم. شوف عمي واش عندك. عندك la première pièce هذه اللي راح نحكيو عليها، وهي عصارة كيما راك تشوف. هذه العصاره هذه واش دير؟ عندنا حبه تشينه، واش فيها؟ فيها عصارة هنا، فيها صفايه عمي كيما راك تشوف هنايا، العصاره نتاعها هنا عندها support تاع الحبة، حبه تشينه كيما هذه. زيد شوف لنا تشينه، مازال تشينه، نحينا القشرة راهو، حط الحبة تاع تشينه نتاعك عمي هنا لداخل، اغلق عليها، دور gauche يدور gauche، droite يدور droite، وما كانش اللي ما يعرفش يدورها. الشعب الجزائري يعني الاول في التدوار في العالم. نحي القشرة تاع البطش، الله يبارك، تلقى غير القشرة هنا، تلقى العظم وال déchets، وهنا تلقى عصير pur، ما تلقى لا عظمه لا قشرة. اضرب vitamine C، دوك يخدم فيك ال vitamine C، تدي واحدة ليك وواحدة لنسيبتك. هاي لك عمي، هذه العصاره تاع الجيل الاولى. واش عندنا عمي ثاني؟ عندنا الحلقة الثانية، الروبو تاع الفريق، فيه سبعة les lames inox ماشي ماضيين، كي منا حاجة incassable، رسمي لك l'autoroute. حط الحبة تاع البطاطا هنا، كي تكون حبه كبيرة تخدمها، حبه صغيرة تخدمها. كي تكون حاجة كبيرة هاي بلا ما دير حزام الامن تقدر تعقب حتى لل 190 اللي هي ها، بصح كي تكون حاجة صغيرة يولي حزام الامن اجباري، فما ينحولكش ال permis في الكوزينة. شو الله يبارك، الفريت تاعك كيفاش تخرج هنا على المباشر يا اخي. الفريت قالب واحد، ميزان واحد، moule واحد، هذا على المباشر، ما كاش انسان ما يحتاج روبو تاع فريت كيما هذا. واش عندنا ثاني يا اخي تاع الفريت؟ انا حكينا عليها تاع الجي تاع الفريت. عندنا l'appareil هذه، الباطه هذه، الباطه هذه واش فيها؟ فيها خمسة les pièces، فيها pièce جيزي بعد نجمه، نجمه ستار، فيها الو، فيها موبيليس، وفيها حتى l'antenne تاع ال réseau هذا. نحطوا la pièce تاعنا تاع الجيزي عمي هنا، حبينا نخدموا les chips، طاجين زيتون، بطاطا كوشة، les chips الاولى هذيك. هذيك عمي كيفاش تخدم les chips عمي، قالب واحد، ميزان واحد، moule واحد. راك مريح في الصالون، تقدر تفليكسي من الصالون direct للمقله. جارك ما عندوش البطاطا عمي، تقدر تبعثها له فليكسي من الصالون تاعك للمقله تاعو. يا اخي الحمد لله، الجزائر اول دولة راهي تتطور بزاف في الفليكس. هذه la pièce تاع الجيزي، نحينا جيزي اخي، واش نبلاصي؟ نبلاصيو la pièce تاع نجمه. نجمه تخدم لك la râpe زروديه ولا betterave ولا بيض مغلي ولا فرماج ولا كذا. ان شاء الله يبارك la râpe تاعك كيفاش تخرج، ان شاء الله يبارك la râpe، قول الشتاء وماشي قال تلقاها ناشفة بالفيتامين تاعها عمي، شو الله يبارك. نحيو la pièce تاع النجمة هذه، نبلاصيو نجمه ستار. دوك حان وقت نجمه ستار. نجمه ستار هذه تخدم لنا légumes، شوربة، جواز، bouillon، بصل لك عمي، هم لك légumes نتاعك كيش يخرجوا هنا على المباشر. نحيو la pièce تاع نجمه ستار، نبلاصيو الو. علاه سماها الو ولا والو؟ ما كاش اللي على بالو. bébé صغير، انسان دقيق عمو، معليش معليش، عطي له وحده انت مليح. هذا واش يدير؟ يحيي الخضرة. bébé صغير، انسان كبير ما عنده والو في سنة، ما يقدر ياكل والو، لازم له الو ولا والو، ترحي الخضرة. واحد شك في هضر قال لي وليدي لو كان تدوها انتم في الانتخابات البطاطا نولوا نشربوها بال biberon. قلت له ان شاء الله رانا نلموا في التوقيعات ان شاء الله. ها ليك عمي كيف نحي la pièce تاع الو، بلاصي موبيليس. موبيليس هو الكل يتكلم. موبيليس عندنا حبه تاع خيار ولا عندنا حبه تاع بطاطا كيما راك تشوف عمي. حبينا نخدموا les frites filets، خيار تاع la salade ولا frites filets، واش دير عمي؟ وحده gauche وحده droite، ماشي حاجة واعرة ولازم تقرا في سبورة ولازمك stage. حبينا الخيار، هاوليك الخيار عمي كيفاش تخرج هنا على donc تروح ضيف يحطوا لك خيار كيما هذا ولا فريت كيما هذا، لازم تسقسي لا صح ولا بلاستيك ولا تاكلها l'estomac تاعك تنخلع. مازال ما كليناهاش عمي، هاي l'estomac تاعك تنخلع. ها نحيو la pièce هذه منا، عندنا lame fixe، تبع الدرس عمي، بطاطا كوشة، خيار تاع la salade، خضرة découpée، يجي معاها الموس هذا. الموس هذا واش يدير؟ ينحي لنا les taches تاع البطاطا، ينحي لك les écailles تاع الحوت، ويديكوري لك الطوماطيش. كي تكون عندك حبه قارص ولا حبه طوماطيش بيض مغلي فوق ال plat تاع الشلاضه، ضربه ضربه ودرع الحبة نتاعك يا اخي. ها كي توصل la fin تسمى الحبة على زوج، تلقاها style ورده garnie بها la salade تاعك كيما راك تشوف خويا. هذه الباطا بيا ب les pièces تاعها بالدوزان تاعها كامل يا اخي، راهي هنا. واحدة حكينا عليها تاع الجي كيفاش تخدم، تاع الفريت هاي كيفاش تخدم، تاع la salade هاي كيفاش تخدم. واش مازالنا دوكا؟ مازالنا ضيف الحصة، ضيف الحصة اللي راه معنا اليوم عمي، اللي راه في المنتدى نتاعنا اليوم، اللي هو السي خليل. هذا واش يخدم؟ تبع معايا مليح برك. السي خليل هذا واش يخدم؟ هذا باش تخدم به، اول حاجة باش تخدم به يا عمي لازم تفيكسيه في l'axe تاع البلاد. هذا باش تخدم به اول حاجة لازم تفيكسيه في l'axe تاع البلاد. هذا لو كان دوك نديروه في الحدود مع مالي وتونس وليبيا ما يخدمش، لازم في حاسي مسعود، قاري بزاف على حاسي مسعود. ومن بعد كي تفيكسيه في l'axe تاع البلاد واش دير؟ تبدا تدور. كيفاش تدور؟ ماشي حاجة واعرة، دور كيما راهم يدوروا في البلاد من 64. هذا ما كان ماشي حاجة واعرة، ولا ما كاش اللي ما يعرفش يدور، راهم الدول الاولين في التدوار في العالم. راك تدور راه يدور خويا. كي تشوف هذا خرج منا 1 centime marquer stop، ما تبقاش تدور حتى يفيقوا لك. دير كي خالي، لازم قبل ما يفيقوا يلقاوك في الماريكان. واضرب طلع البلاد، البلاد اللي يكون فيها التدوار في l'axe عمي واش يصرى فيها؟ تفرغ. هذيك عمي تفرغ فرغا. ها سيد الرئيس نظر طلع ماشي الحق للسبيطار. هاي لك عمي، وال récupération تلقاه ressort. ممكن تروح ضيف يحطوا لك زروديه كيما هذه، تحير منين تبدا تاكل بها. بفضل دور الشعب الجزائري ولا قادر باش ياكل زروديه ressort. هاي هنا على المباشر خويا. هاي واش عندنا اليوم عمي؟ عندنا الباطه تاع شلاضه.